إلهي، ما هذا الذي وجد بجانب سكة القطار؟ انتظر، يبدو أنه قطار طلقة. أعتقد أنه نفس اللعبة التي فقدها أخي الصغير قبل عدة أيام في المنزل. لقد بكى كثيرا، لكننا لم نستطع العثور عليها في أي مكان، وأخيرا وجدتها اليوم. يبدو أنها سقطت في مجرى مياه أو شيء من هذا القبيل. على أي حال، لنفكر في الأمر كثيرا. اليوم سأقوم بتنظيفها جيدا وأعيدها لأخي الصغير. سيكون سعيدا جدا. أصدقائي، تأكدوا من مشاهدة الفيديو حتى النهاية. سأجعلها تلمع كأنها جديدة تماما. يا أيها الولد المجنون، لماذا تواصل صنع هذه الفيديوهات التافهة على يوتيوب؟ لا أحد يدعمك، فلماذا تبذل كل هذا الجهد؟ لا يا عمي، هؤلاء الناس ليسوا هكذا. قلوبهم كبيرة جدا. شاهد، سيقومون بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وحتى سيكتبون في تعليقات اسم لعبتهم المفضلة. بعد ساعات من العمل الشاق، أصبحت قطار طلقة الخاص بأخي نظيفا تماما، والآن يبدو رائعا جدا.